أدين لك بالشكر. أجل أعلم، أنا آسفة. مهلاً، هل قلتِ شكراً للتو؟ أجل، جعلتيني أعود للنحت. لكن حاولتُ التمثيلَ لفوضى، وكنتِ تريدينه مثالياً. لكن أدركتُ أنني أحاولُ جاهدةً أن أجعلكم مثاليين بينما أنتم كذلك. أحبُّ تمثالي، وأيضاً أحبُّ عائلتي كما هم تماماً. هل ستشتركين حقاً؟ طبعاً سأشترك. هذا ليس أفضل التماثيل، ولسنا كاملين، الكل جميل. صحيح أن شعري فظيع وشكله مريع. انظروا لذراع رامي العجيب، ولفي متسخ لكن لطيف. بالرغم من كل هذا لا يهمني، سأظل سعيدة. ربما لدينا مشاكل ولسنا كاملين، كاملون بنواقصنا في نظري. يقولون مختلفون، هم مخطئون، يدعوننا غرباء، يقولون تعساء. حتى باختلافنا لا يهمنا، فهذا شكلنا. ربما لدينا مشاكل لكنكم أهلي، كاملون بنواقصنا في نظري. انقر شاشتك لمقاطع أكثر واضبط ديزني جونيور لمشاهدة عروضك المفضلة.